أهلا ومرحبا بكم في الدرس الأول من تعليم برنامج ال ArchiCAD من BIME Engineering Solutions. في الكورس الخاص بينا ده احنا إن شاء الله هنشرح ال ArchiCAD بالكامل من ناحية ال Architecture وال Structure وال MEP، وهيكون كمان في كورس خاص بال BIM for Contractor وال BIM for Consultant and Designer. قبل ما نبتدي ال Introduction بتاعتنا عن ال ArchiCAD، نحب نقول لكل الناس إن كل واحد يقدر يحصل على 30 days trial version من ال ArchiCAD من خلال سايت myarchicad.com أو من خلال الويب سايت بتاعتنا www.bimes.com. ويمكنكم كمان إن انتوا تتواصلوا معانا، تبعتوا لنا كل الاستفسارات بتاعتكم أو أسئلتكم من خلال الويب سايت بتاعتنا أو على الإيميلز بتاعتنا اللي هتظهر لكم دلوقتي على الشاشة. نحب قبل ما نبتدي في الانترودكشن بتاعتنا عن برنامج ال ArchiCAD هنوريكم بعض أمثلة من المشاريع اللي اتعملت بال ArchiCAD، من المشاريع الاركيتكتشر للمباني والتاورز واللاندسكيب والurban ديزاين. احنا نحصل على كل البلانات والسكشنز والاليفيشنز وال3D والديتيلز وال3D ديتيلز الخاصة بالمشروع بتاعنا من غير الحاجة للدرافتنج للمشروع. وأي تعديلة هتتم على أي فيو من الفيوز دي هنلاقيها إن هي اتعدلت اوتوماتيكلي في بقية الفيوز الخاصة بينا. وكمان هنقدر إن احنا نحصل على BOQ ديتيلد ومفصل لكل element زي ما احنا شايفين في المشروع، وبالكميات كاملة والشاترينج اريا الخاصة بالelements بتاعتنا. هنبتدي دلوقتي الانترودكشن بتاعتنا. الاركيكاد عندما نبتدي ان احنا نفتح الويندو الخاصة بيه هنلاقي ان هتطلع لنا الستارت ArchiCAD دايلوج، وبتظهر لنا لأول مرة لكل واحد يفتح الArchiCAD بالمنظر ده. وبنلاقي ان احنا عندنا في اختيارين. اول اختيار هو create new project، وده لو احنا هنبتدي نعمل فايل لأول مرة لمشروع جديد فهنختار create new project. في الحالة دي هنلاقي ان ال setup project settings ظهر لنا use a template، وهنلاقي ArchiCAD 16 template وده الديفولت بتاع البرنامج، وده الخاص بالlayers الخاصة بالArchiCAD والpen sets الخاصة بيه. طبعا احنا نقدر لكل واحد ولكل شركة ان هي تزود التمبلت الخاصة بيها، وهنشرح كيفية تزويد تمبلت باللايرز والبن ساتس الخاصة بكل واحد، ازاي يقدر ان هو يزودها ويحطها تمبلت خاصة بيه زي ما احنا عاملين كده تمبلت الخاصة ببايمز. لكن احنا هنبتدي الشرح الاول بالArchiCAD 16 تمبلت الخاصة بالArchiCAD كالديفولت بتاعت البرنامج، وهنشرح لاحقا ان شاء الله كيفية عمل التمبلت الخاصة بالمشروع. وفي عندنا الاختيار الثاني هو Open a Project، ولما ندوس على Open a Project هنلاقي ان عندنا 3 اختيارات تانيين، هي Browse for Solo Project، وده للمشاريع السولو اللي بيقوم بيها مهندس لوحده او مفيش تيم وورك شغال في المشروع ده. وبنقدر لما بندوس عليها بنقول براوز ونختار المشروع اللي عايزين نفتحه، او براوز فور تيم بروجكت، ودي اللي بنفتح بيها المشاريع من على البيم سيرفر، واللي هنشرحه ان شاء الله في الدروس اللي جايه، واللي من خلالها بيبقى في مجموعة متكاملة من المهندسين المعماريين والإنشائيين والإلكتروميكانيكال اللي بيقدروا يشتغلوا على فايل واحد من خلال البيم سيرفر وينفذوا المشروع بتاعهم virtually على الكمبيوتر، وبيقدروا ان هم يتكلموا مع بعض من خلال البيم سيرفر ويدوا تاسكس لبعض او يريفيو مع بعض. وده طبعا بيدي امكانية عالية جدا للكوردينيشن ما بين التيم مع بعضه وإنجاز المشروع في وقت قصير جدا. ثالث اختيار هو Select a Recent Project،
واللي منه بيطلع لنا الليستة اللي موجودة عندنا تحت دي، ودي الليستة بتاعت آخر مشاريع اللي اتفتحت على البرنامج. هنرجع للاختيار الأولاني بتاعنا اللي هو Create a New Project، وهندوس على New عشان يفتح لنا الArchiCAD. هنلاقي إن هو بيعمل لودنج لللايبرري الخاصة بالArchiCAD، ولكل الناس الArchiCAD بيفتح لأول مرة بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. طبعا احنا بنفضل فيو معين للArchiCAD، وهنقول ليه دلوقتي. اولا طبعا كل الناس اللي يحبوا ان هم يخلوا التول بوكس الخاص باوامر الArchiCAD بعرض عشان يبقى مبين الاسم بتاع كل تول، فهو ممكن يخليها، لان احنا هنلاقي هنا ان هو كاتب الاسم جنب كل تول، مما بيسهل للناس اللي لسه اول مرة بتتعامل مع الArchiCAD ان هي تبقى عارفة التولز دي. لكن احنا هنصغره عشان ندي مساحة اكبر للويندو الخاصة بالموديلنج بتاعنا، وهنجيب حاجة اسمها الانفو بوكس في الجنب، لان هنلاحظ ان هو بيدينا اوبشنز اكتر بتبقى ظاهرة لنا، هي نفس الاوبشنز اللي بتبقى ظاهرة وهو فوق، بس بتبقى بالتالي بنقدر ان احنا نستعرضها كلها عن طريق السكرول اللي في الماوس. ولكن لما بيتحط في الجزء الشمال اللي من على الشاشة بنقدر ان احنا نشوف كل الاوبشنز دي مرة واحدة من غير استخدام السكرول. وبنلاقي في حاجة اسمها النافيجيتور على الجزء اليمين من الشاشة، وهنزود بعض التولز الخاصة بالبرنامج اللي ما بتبقاش موجودة في أول مرة البرنامج بيفتح فيها. عشان نزود الباليتس الخاصة بينا دي هنروح لقائمة البول داون منيو اللي اسمها ويندو، بعد كده باليتس، وهنروح ل coordinates وهنختارها. والcoordinates دي اللي هي الخاصة ب الX والY والZ والangles، زي ما احنا شايفين X وY وZ والangles، وهنزودها في الويندو في أسفل الويندو تحت. وهنروح بعد كده للبول داون منيو مرة تانية ويندو، وهنختار palettes، وهنختار حاجة اسمها الكنترول بوكس، وهنشرح الباليتس دي بالتفصيل. واخر حاجة هنفتح الويندو بول داون منيو تاني اللي اسمها ويندو، ونروح للباليتس وهنختار التريس اند ريفرنس، وهنشرح التريس اند ريفرنس بالتفصيل. بكده احنا الويندو الخاصة بالArchiCAD جاهزة ان احنا نشتغل عليها. واول لما الArchiCAD بيفتح بنلاقي ان فيه 4 elevations محطوطين جاهزين. طبعا احنا ما بنحتاجهمش، فاحنا بنقدر نسلكت ال4 elevations دول ونمسحهم بان احنا بندوس delete في الكيبورد او الباك سبيس. هتظهر لنا المسج الخاصة بالelevations، ودي بتؤكد ان الelevations دي انت متأكد انك عايز تمسحها، فنقول delete viewports delete anyway، اتمسحت. وقبل البدء في الArchiCAD احنا هنلاحظ ان في الcoordinates palette تحت اللي تحت ان الX والY والZ values دي بالمليمتر. ففي حالة ان احنا عايزين نستخدم الفايل ده كمتر والعمل عليه بالمتر يونت، فلازم نروح لقائمة options او pull down menu الخاصة ب options و project preferences working units. ومن هنا احنا بنقدر نغير اليونت بتاعة الموديل اللي احنا نشتغل بيها.
لو دوسنا عليها الديفولت بيبقى مليمتر، لو دوسنا عليها هنلاحظ ان في متر وسنتيمتر ومليمتر وفيت وانشز. طبعا بنختار اليونت اللي احنا عايزين نشتغل بيها المشروع وعدد الديسيمالز للدقة المطلوبة، وبعد كده بندوس اوكي. اول لما ندوس اوكي هنلاحظ ان الاكس والواي والزد دلوقتي بقت الفاليوز بالمتر وال 3 decimals اللي احنا اخترناهم بالعمل. الاركيكاد هنلاحظ ان الويندو الخاصة بالموديلنج هي وايت color وفي عليها جريد. لتعديل الكالر بتاعها او الجريد الخاصة بالموديلنج فيو هندوس على view و grid and editing plan options. يبقى احنا هنروح للبول داون منيو الخاصة بفيو، بعد كده الجريد and editing plan options هتطلع لنا اول اختيار حاجة اسمها grids and backgrounds، هنختارها. هتظهر لنا grids and backgrounds dialog. فيها اول حاجة الجريد spacing وهي الجريد الخاصة بالجريد الرمادي اللي في الخلفية البيضاء الخاصة بالموديل. دي بنقدر نغير السبيسنج الخاصة بالجريد. الديفولت بتاعه بيبقى 2 متر في 2 متر، ونستطيع ان احنا نغيرها بالرقم اللي احنا محتاجينه كجريد تبقى ظاهرة لنا للعمل عليها. ويمكن كمان ونستطيع ان احنا نغير اللون الباك جراوند او لون الجريد الخاص باللاينز بتاعت الجريد. ف بالدبل كليك على الجريد كولر الباك جراوند كولر انا اسف هنقدر ان احنا نختار الالوان اللي تناسبنا، سواء اسود للباك جراوند او الابيض او اي لون يريحنا في الشغل. ولو احنا عايزين نخلي الجريد دي مايلة على 45 او لاي زاوية تانية، هنقدر نلاحظ هنا ان في عندنا حاجة اسمها الجريد اوبشنز، في حاجة اسمها روتيتد جريد هي الايكون التانية، وفي الاورثوجونال جريد. باختيارنا للروتيتد جريد هنلاقي ان في الروتيشن انجل محطوطة ديفولت 45. لو بالضغط على اوكي فهنلاحظ ان الجريد اصبحت مايلة على 45. وممكن ان احنا نحط اي جريد اي انجل اللي تناسب مشروعنا او العمل عليها. هنرجعها تاني لأورثوجونال ونقول اوكي. هنلاحظ ان الجريد رجعت تاني أورثوجونال vertical و horizontal. عندنا في الفيو عندنا في بولد بوينت هي دي الأوريجن بتاعتنا اللي هي 0 وهنلاحظ ان احنا عندنا الانترسكشنز بتاعت الجريد. فلنفترض ان احنا لو هنحتاج هذه الانترسكشنز وعايزين ان الاركيكاد يقوم بعملية سناب للانترسكشنز دي اوتوماتيكلي، فاحنا عندنا هنا الاختيارات الثلاثة اللي جنب الاكس والواي. بتدوس فترة الى لحظات على الايكون دي هتظهر لنا الاختيارات بتاعتها. الاختيار الثالث فيها هو هنلاحظ ان في بوينت بتظهر لنا عند الانترسكشنز بتاعة الجريد، وبالتالي هو بيقوم بعملية الاختيار الانترسكشنز دي اوتوماتيكلي، وما بقدرش ان انا اسلكت اي بوينت غير الانترسكشنز بتاعة الجريد. هنرجع تاني لاول اختيار اللي هو النو سنابينج او الفري. وقبل ما نبتدي في اي مشروع في الاركيكاد هنلاحظ ان في النافيجيتور في الجنب في ستوريز، والستوريز هي الادوار الخاصة بالمشروع. الديفولت بتاع الاركيكاد بيبقى ground floor first and second. وقبل ما نشتغل في الفايل بنروح لقائمة البول داون منيو ديزاين
ثم الستوري settings، وهيظهر لنا هنا ال 3 floors الخاصة بالفايل أو الديفولت بتاع الأركيكاد. ومن هنا احنا بنقدر ان احنا نزود أي عدد من الأدوار أو نلغي أي عدد من الأدوار، وبنحدد من خلاله المنسوب لكل دور والارتفاع الخاص بيه. فلو جينا بهذا الفايل مثلا وقلنا ان احنا هنزود insert below، فقدرنا ان احنا نزود دور تحت الجراوند وهنسميه foundation، والجراوند فلور بعد كده الفيرست، ومثلا الروف. وهنلاحظ هنا حاجة، بتغيير المنسوب لأي دور من الأدوار دي بيقوم بتعديل المنسوب والارتفاع اوتوماتيكلي. فاحنا بنحتاج ان احنا نظبط المنسوب بتاع الجراوند على سبيل المثال او الفاونديشن، ونحدد فقط بس المناسيب وارتفاع اول دور، وهو بيقوم بضبط كل الارتفاعات والمناسيب للادوار اللي بتعلو الدور ده او الاسفل الدور اللي قمنا بتعديل المنسوب فيه. هنرجع المنسوب والارتفاع تاني زي ما كان، هنلاحظ ان هو قام بتعديل تاني الاليفيشن اللي هو المنسوب الخاص بكل دور والارتفاعات. وهنلاحظ ان هنا الاركيكاد بيحسب الارتفاع الدور من وش البلاطة اللي في الدور لوش البلاطة اللي في الدور اللي فوقيه، واحنا نقدر نزود اي دور في اي وقت او نغير ارتفاع اي دور في اي وقت او نحذف اي دور في اي مرحلة من مراحل المشروع. كمان بنقدر ان احنا في من pull down menu الخاصة بفايل وinfo هنلاقي عندنا حاجة اسمها project info. البروجكت info دي اللي بنقدر ان احنا نزود منها الداتا الخاصة بالمشروع واي نوتس بالمشروع. احنا هنبتدي دلوقتي ان احنا نشرح الاركيكاد. بنروح لل 3D view options 3D projection settings، وهنلاقي في عندنا more sun. من more sun بنقدر ان احنا نحدد البروجكت لوكيشن، ومن خلاله هنلاقي هنا في كلمة cities، ومنها نقدر نختار البلد او المدينة اللي موجود فيها المشروع، او بان احنا ندخل الكوردينتس الخاصة بالمشروع وكمان سهم الشمال الخاص بالمشروع. وكل ده بيساعدنا ان احنا نحصل على sun study كاملة للمشروع، وعن طريق ان احنا بناخد فيوز ونشوف فيها حركة الشمس في كل ساعة وفي كل شهر وفي كل سيزن، واللي بيساعد ان احنا نحصل على ديزاين مناسب للمبنى. وكمان عشان نقدر ان احنا نعمل الجرين اناليسيز من الانرجي ايفالويشن من الايكو ديزاينر اللي هو بيلت ان جوه الاركيكاد، واللي هنشرحه في الدروس اللي جايه ان شاء الله. هنتعرف دلوقتي على التول بوكس الخاص بالاركيكاد. هنلاقي ان التول بوكس بينقسم ل 4 categories، هي select، design، document، more. select الخاص بالتولز الخاصة بالسلكشن وهو الارو تول والماركي تول. الديزاين هنلاقي تحتيها بيندرج كل التولز الخاصة بالموديلنج زي الوولز، الدورز، الويندو، الكولم، البيم، السلاب، الستيرز، الروف، الشل، السكايلايت، الكيرتن وول، والمور.
واللي بتقدر تخلينا نعمل freeform shapes بمنتهى السهولة، وobjects وزون وmesh اللي بتقدر تخلينا نعمل meshes في الاوتدور واللاندسكيب بمناسيب وميزانية شبكية. هنلاقي في الدوكيمنت بيندرج تحتيها التولز الخاصة بالdocumentation زي dimensions وlevel dimension والtext والlabel والfill والline والcircle والpolyline والdrawing والsection والelevation والinterior elevations والworksheet tools والdetail tool. For more بعض التولز زي الجريد element tool، ودي اللي بتخلينا احدى الطرق اللي بتخلينا نقدر نعمل الاكسات والمحاور الخاصة بالمشروع، وهي تول اضافية لانها مش التول الوحيدة زي ما هنعرف في الدروس اللي جاية ان شاء الله. و wall end tool والcorner window tool والlamp tool والradial dimension tool والangle dimension tool والsp line tool والhotspot tool والfigure tool والcamera tool. بكده احنا نكون وصلنا لنهاية اول درس اللي هو بيعرفنا على الانترفيس الخاص بالبرنامج وانترودكشن عنه. في الكورس الدرس اللي جاي احنا هنقدر نبتدي نتعرف على التولز الخاصة بالجريد تول الخاصة بالمحاور والاكسات، بالوولز والكولمز والبيمز، عشان نبتدي نعمل مع بعض الموديل الخاص بالمبنى ده، وهنعمل مع بعض القواعد والفاونديشن والهيكل الخاص بيه مبدئيا، وهنوصل ان شاء الله ان احنا نعرف لغاية لما نشطب المبنى ده بالكامل على الاركيكاد ونحصل على الشوب دراوينجز الخاصة بالاكسس اند كولومز والبريك وورك والكونكريت دايمنشنز كشوب دراوينجز خاصة بالمشروع.